اكتشف العالم منذ قديم الأزل المغناطيس واستخدموه ودرسوا تأثيراته على مر العصور. وتطورت الأبحاث في هذا المجال إلى أن حصل العالم الأمريكي لاينس كارل عام 1954 على جائزة نوبل في الكيمياء لاكتشافه تأثر هيموغلوبين الدم بالمجال المغناطيسي. ونظرا لأهمية نتائج هذا البحث، فقد أدى لإلهام العلماء لإجراء مزيد من التجارب والأبحاث على تأثير المجال المغناطيسي وفوائده على الإنسان والحيوان والنبات. وتوالت من بعد ذلك الأبحاث والاكتشافات لفوائد تأثير الفيض المغناطيسي في مجالات متنوعة. ففي عام 1969 فسر العالم مارتينوفا تأثير المجال المغناطيسي على الماء بزيادة في قطبية الروابط وزيادة في ذوبان الأيونات وتغير كبير في شكل غلاف الإذابة للأيونات. وعام 1982 اكتشف العالم كلاسين تأثير المجال المغناطيسي في تغيير بعض الخواص الفيزيائية للمحاليل كالتوتر السطحي وثابت العزل الكهربي والذوبان. وعام 1985 اكتشف العالم الشهير كلاوس كوروننبرغ تأثير المعالجة المغناطيسية للماء على تغير مورفولوجي كريستالات كربونات الكالسيوم، حيث يتغير شكلها من كالسايت إلى إريغونايت. وعام 1990 اكتشف لين ويودفات أن للماء المعالج مغناطيسيا تأثيرات على تربية الحيوان، منها زيادة في وزن الماشية والعجول والماعز والدواجن، زيادة معدل إنتاج الألبان واللحم والبيض والمصاحب لزيادة في الخصوبة، تحسن في جودة بروتين اللبن واللحم والدهن والشكل الخارجي للحيوان. وفي عام 1998 اكتشف وانغ تحسنا في جهاز المناعة. وفي عام 1999 قام بوغاتين بدراسة تأثير الماء المعالج مغناطيسيا على النبات، ووجد زيادة في إنتاج المحصول بنسبة 10 إلى 15%، تحسن في حجم وشكل الفاكهة وزيادة مستوى السكر وزيادة اخضرار الأوراق، زيادة أكبر في ذوبان الأسمدة الفوسفورية وتكوين الجذور بشكل كثيف، حماية أكبر للتربة من الملوحة وتقليل استهلاك الماء بنسبة 20%، زيادة في سرعة إنبات البذور بنسبة 12%، وأرجع ذلك إلى غسيل التربة من الأملاح الزائدة، زيادة نفاذية التربة للمياه، ذوبان الأسمدة بشكل أفضل. وعام 2000 وجد العالم مون زيادة في نسبة الأكسجين الذائب للماء المعالج مغناطيسيا عن الماء الغير معالج مغناطيسيا، وزيادة في ذوبان الأملاح. ومن خلال أبحاث العلماء ونتائجها القيمة، بدأ العالم الاستفادة من هذا العلم في شتى المجالات، وتأسست أول شركة في العالم لتصنيع أجهزة المعالجة المغناطيسية للمياه عام 1930، وهي شركة سولافي الفرنسية، وقامت بتصنيع أجهزة معالجة مغناطيسية لمعالجة عصورة الماء في الغلايات وغسالات الملابس والمبادلات الحرارية. وبعد الحرب العالمية الثانية قام الاتحاد السوفيتي بإدخال أجهزة المعالجة المغناطيسية في مجال الصناعة، ومع تطور ما توصل إليه العلماء تطورت هذه الصناعة وتأسست العديد من الشركات العالمية في الولايات المتحدة الأمريكية وأستراليا وألمانيا وفرنسا وروسيا والهند لتصنيع أجهزة المعالجة المغناطيسية التي تستخدم لرفع جودة المياه والتخلص من كمية كبيرة من الميكروبات والبكتيريا الضارة وخفض مستوى العكورة
ومنع التكلس وزيادة القدرة على امتصاص غاز الأكسجين، مما يجعل للماء المعالج مغناطيسيا خواصا أفضل وفوائد عديدة عند استخدامه في قطاع الزراعة والإنتاج الحيواني والداجني والسمكي والصناعي. ومن أهم الشركات العالمية المتخصصة في تصميم وتطوير وتصنيع نظم وأجهزة المعالجة المغناطيسية هي شركة دلتا ووتر، التي تأسست في عام 2013 في جمهورية مصر العربية، وانتشرت في أكثر من 15 دولة بالعالم. وترجع أهمية شركة دلتا ووتر وأجهزتها في أنها تعتمد في تقنيتها على أحدث ما توصل إليه العلم في هذا المجال، وتعتمد أنظمتها على تقنية يابانية متطورة للغاية، فضلا عن أنها تعتمد في مجالها المغناطيسي على أكبر قوة مغناطيسية تصنع بها أجهزة معالجة مغناطيسية للمياه، وهي الشركة الوحيدة في العالم التي تنتج موديلات من أجهزتها مصممة ومصنعة بتقنية خاصة لدول المنطقة العربية التي تعاني من زيادة مستوى الملوحة في المياه والتربة، حيث تعمل هذه الموديلات على تخفيف تأثير ملوحة المياه على الزراعات، وتعمل على غسل التربة من الأملاح الزائدة، وبالتالي عدم تراكمها على سطح التربة وجذور النبات. وتتخذ دلتا ووتر جمهورية مصر العربية كمركز استراتيجي ولوجستي لخدمة وكلائها وعملائها المنتشرين في معظم الدول العربية وبعض الدول الأفريقية وأوروبا. وتتخذ دلتا ووتر دولة كندا كمركز استراتيجي ولوجستي لها للبيع الإلكتروني المباشر وشحن أجهزتها مباشرة من دولة كندا لكل عملائها بدول أمريكا الشمالية. وقد حققت أجهزة دلتا ووتر نتائج مذهلة في دول العالم المتواجدة فيها، ونجحت أجهزتها في معالجة المشاكل التي تعاني منها القطاعات الاقتصادية المختلفة بسبب عدم جودة أو ملوحة المياه التي يعاني منها القطاع الزراعي أو الحيواني أو الداجني أو السمكي، أو مشاكل التكلسات التي يعاني منها القطاع الصناعي. وهنا يمكن توضيح كيفية تأثير أجهزة دلتا ووتر المغناطيسية على الماء وفوائد هذا التأثير على كثير من المجالات. ففي مجال الزراعة يمكننا القول بأن علم الكيمياء أثبت أن جزيئات الماء تتجمع على شكل مجموعات كبيرة الحجم عن طريق روابط هيدروجينية، ويؤدي ذلك إلى تقليل كفاءة امتصاص مسام جذور النبات للماء المحمل بالغذاء. ويزداد الأمر صعوبة إذا زادت نسبة الأملاح في الماء، حيث يؤدي ذلك إلى تكوين طبقة ملحية على سطح التربة وتراكم الأملاح على جذور النبات، مما يزيد من صعوبة امتصاص النبات للماء المحمل بالأسمدة والعناصر الهامة، فيؤثر ذلك على نمو النبات وتقل إنتاجية المحصول وتنخفض جودته. ولكن عند مرور الماء العادي أو الماء المالح من خلال أجهزة دلتا ووتر التي يخرج منها فيض مغناطيسي طبيعي قوي جدا، فيؤدي ذلك إلى انكسار الروابط الهيدروجينية لجزيئات الماء، وتتفكك التجمعات الأيونية للأملاح وتنشط، فيخرج الماء من الجهاز على شكل جزيئات مفككة صغيرة جدا محملة بالطاقة والأكسجين، وتخرج الأملاح على شكل أيونات نشطة متناهية في الصغر ميسرة للنبات، وهذا يساعد على سهولة امتصاص النبات للأملاح النافعة وللعناصر ولغذائه بصورة ميسرة، ويمنع تراكم الأملاح بصورتها الصلبة من على سطح التربة وعلى جذور النبات، مما سيؤدي إلى غسل التربة من الأملاح وزيادة خصوبتها، وينتج من ذلك كله زيادة في الإنتاج الزراعي وانخفاض تكاليفه وتحسن جودته. ومن فوائد أجهزة دلتا ووتر في مجال الزراعة زيادة في المحصول، وتحسن في حجم وشكل وجودة الثمار، زيادة في ذوبان الأسمدة وسرعة إنبات البذور، زيادة في نفاذية التربة وخفض مستوى ملوحتها لقدرة الماء المعالج مغناطيسيا على غسيل التربة من الأملاح،
تخفض فترة النضج بشكل ملحوظ وتحسن مستوى الإنبات وتزيد من النمو الخضري والثمري. زيادة قدرة التربة على إمداد النبات بالعناصر السمادية، تخفض التوتر السطحي وتزيد نسبة الأكسجين المذهب. وفي مجال تربية الأسماك والدواجن والمزارع الحيوانية، يعتبر الماء المعالج مغناطيسيا له آثار كثيرة في هذا المجال، منها على سبيل المثال زيادة ذوبان الجلوكوز وسهولة امتصاصه من الأمعاء، حيث أن الجلوكوز يعتبر مهما جدا في إنتاج الطاقة وبناء العضلات، وينتقل بعد امتصاصه من الأمعاء إلى الدم لينتقل إلى خلايا الجسم ليتحول إلى جزيئات الطاقة، والتي تمتصها خلايا العضلات لتتحول إلى جلوكوجين، والذي يدخل أيضا في دورة الكبد لإنتاج الألانين، وهو حمض أميني يدخل في تركيب البروتين. وللماء المعالج مغناطيسيا آثار إيجابية كبيرة في مجال الصناعة والاستخدامات الإنسان. فالماء المعالج مغناطيسيا بأنظمة دلتا ووتر لديه القدرة على حل مشاكل التكلس التي يسببها الماء العسر، الذي يؤدي إلى إحداث أضرار بالغة لأنظمة المواسير داخل المنازل والفنادق والمطاعم والمصانع، وكذلك للأجهزة المنزلية والمعدات الصناعية. فمن المعروف فيزيائيا أن كربونات الكالسيوم هي السبب الرئيسي للتكلس، حيث يتناسب ذوبانها في الماء عكسيا مع درجة الحرارة. فعندما ترتفع الحرارة تترسب على شكل كريستالات الكالسايت وتكون ذائبة في الماء عند انخفاض pH أو ما يعرف بالأس الهيدروجيني، ويحدث ذلك عند امتصاص الماء لغاز ثاني أكسيد الكربون فيتحول لحمض الكربونيك، وعند ارتفاع درجة الحرارة يتبخر ويرتفع pH فتترسب. وعند تعرض الماء للمجال المغناطيسي تتحول كريستالات الكالسايت المترسبة إلى إيريجونايت، والتي تذوب في الماء مرة أخرى، حيث أن طاقتها أعلى وأقل ثباتا. ونظرا لحرص شركة دلتا ووتر لإبراز الدور المهم والإيجابي للمعالجة المغناطيسية للمياه في حل المشاكل المترتبة من عدم جودة المياه والعسورة وزيادة الملوحة، وهي المشاكل التي تعاني منها معظم القطاعات الاقتصادية، فقد وقعت الشركة العديد من بروتوكولات التعاون والشراكة العلمية مع العديد من الجامعات والمراكز والمعاهد البحثية. وقد نجحت هذه البروتوكولات بأجهزة دلتا ووتر في إثراء البحث العلمي في مجال التقنية المغناطيسية، حيث حصل العديد من الباحثين على رسائل الماجستير والدكتوراه المتميزة في العديد من الجامعات العربية مستخدمين أجهزة دلتا ووتر في أبحاثهم. وما زالت الأبحاث مستمرة، وشركة دلتا ووتر لا تبخل بأي جهد لدعم العلماء العرب الراغبين في البحث العلمي في هذا المجال. وتهدف شركة دلتا ووتر في استراتيجيتها أن تكون أجهزتها هي الأجهزة الأكثر انتشارا واستخداما في العالم في مجال التقنية المغناطيسية خلال السنوات القليلة القادمة.